ارواحوا نوري لكم كيفاه غير بزوج حبات بيض خدمت كمية لاباس بها من حلوة الفرشيطه هذه اللي تجي محشيه بالشوكولا لداخل، تجي فيها واحد البنه خرافية، لازم تجربوها. هكا تخدموا كمية تخبوها تشد لكم كامل سمانه وتشربوا بها قهوتكم بلا ما تشروا الكاطو من برا. ارواحوا نبداو نديروها مع بعض. عندي لهنايا زوج حبات بيض مع نص كاس سكر و la vanille، نخلطهم مليح بال fouet ومن بعد نضيف عليهم نص كاس زيت، نكمل نخلط ومن بعد نضيف ملعقة كبيرة تاع chocolat à tartiner، نخلط مليح ونلايم العجينة تاعي بالفرينه اللي كنت غربلتها مع ملعقة صغيرة تاع la levure chimique. نشكلهم كرات، وزن كل كره 30 غرام، نعمرهم لداخل بال chocolat à tartiner، نزيد ندير لهم هكا خطوط بالفرشيطه، ندخلهم يطيبوا على 180 درجه. عندي هنا la pâte à glacer هذه اللي جبتها من عند شوكاس، اللي تجي au lait، فيها واحد البنه هايلة. نروح ندوبها على حمام مائي وشوفوا لي بعد ما ندوبها كيف تجي فيها هذيك اللمعة بلا ما نضيف لها والو، وزيد بزاف بنينه. ومن بعد نحكم هذوك الحبات تاعي تاع حلوة الفرشيطه بعد ما يكونوا طابوا وبردوا، نقلاصي الاطراف تاعهم هكا في الشوكولا هذيك اللي كنت ذوبتها، نخليها تنشف وشوفوا لي النتيجة كيف يجوا. راح تجي بنينه محشيه بالشوكولا لداخل، واحد البنه لازم كامل تجربوها. وللمزيد من الوصفات السهلة والبنينه مع شوكاس، abonnez la page تاعهم واستناو كل جديد.